الله، أهلا وسهلا بكم بحديقة عبد الله. من أنا صغير يعني أحب الورود، أفتر بين الورود بكيزري بالمزارع، وأختار ورود ومن المشاتل تعلقي بالورود. أنا أحب الطبيعة، أحب الطبيعة وأحب الانفتاح. عندي جوري بأنواعه، والأمارليس، جلاديولس، ورد الجمال، جهنميات، الراسقي، الجاردينيا، أشكال كثيرة عندي. زراعة تعني لي حياة، تعني لي حياة، وتعني لي انفتاح، وتعني لي قلب نظيف وطيب وأنتم أطيب. أنصحهم يربون ورود، لأن الورود تخلي القلب نظيف وماكو حقد والمحبة والحنان. أنا لو كنت مسؤول بالزراعة يعني أحول الصحراء إلى غابات طبيعية، أنا خسران ملايين عليها. والله مستفاد، أرتاح نفسياً. مرتاح نفسياً. ولا والله خسارة بس مرتاح نفسياً.